شاء الله خواتاتي كامل تكونوا بخير ومهنيين وفي احسن حال. شوفوا على القهوة الملقمه، القهوة ملقمه ماشي تاع الباكيات، ماشي اللي نشروها بالباكيات اللي نشروها ب 25000 تاع نص رطل. لا لا، كي تروحي عند اللي يرحي القهوة، اللي يطحن القهوة، يسقسيك يقول لك القهوة كي حابة القهوة تاع ال presse، يعني القهوة العادية اللي يديروها تاع ال presse هذيك، ولا القهوة تاع التلقام. تقولي له القهوة تاع التلقام، كيما انا نشوف نشري على ضربه باش ما نقعدش نكسر في راسي وتنقام لك مليحة. القهوة تاع التلقام تشميها من بعيد، ما يجي عندك شي حد ولا تي تكوني برا، كي تدخلي تحسي بلي في الدار هذه كاينه قهوة، ريحتها تنفنف من البعيد، تشميها ريحه التلقام، مش ريحه التلقام، ريحه القهوة تاع التلقام، لانه ما فيهاش زيادات، هي محمصه ومطحونه قبال عينيك، انت تشوفي هو يرحي فيها، ما فيها لا سكر لا زيادة لا حمص لا قهوة يعني. ويقول لك واش تخيري، كان الارابيكا، كاين بزاف الانواع تاع القهوة. لكن القهوة الاخرى هذه اللي نشروها تاع ال paquet تاع 25000 اللي ندوها في ال presse ما تجيكش بنينه كيما القهوة هذه في التلقام، ما تجيكش بنينه كيما هذه القهوة. هذه قهوة يعني هي التلقام من بكري، كاين اللي مازالهم للان يشريها هكاك خضراء ويحمصها ويرحيها قبال عينه، وكاين اللي تشريها ثاني تكون عندها confiance حانوت، تقبضي بلاصة واحدة حانوت واحد قضي من عنده ويعطيك قهوة شابه، وشري على ضربه وتهني راسك. بالنسبة لسؤال القهوة باش نعطرها، يعني اللي حابين القهوة المعطره كيفاش نديروها، كتبت لي واحد الاخت الصباح عندي، كتبت لك قلت لك تقدري تزيد لي فيها القرفه، الخلجلان، الهيل وشوية تاع الشيح، كل واحد كيفاش يحب، كاين اللي يزيد شوية فلفل الكحل، هذه هي. بصح هذه ما تزيديهاش الحليب، هذه ما تجيش قهوة بالحليب، هذه غير باش الكوستو، هذه قهوة الكوستو برك، فهمتي؟ ماشي قهوة تاع هذا، ماشي قهوة تاع القهوة بالحليب، لا هذه قهوة كوستو، ماشي تسقدي بها الراس تاعك. وملاحظة اخواتاتي، طافي جاوني على التعليقات على هذا، على هذيك القهوة، كاين الله يبارك ويعطيهم الصحة، وكاين اللي قال لك نعرفوها. نعرف، شوفي اختي انت تعرفي وانا ما نعرفش، والاخرى تعرف والاخرى ما تعرفش، هذه هي الدنيا. وما دامنا تنهتوا وحسنا في الدنيا رانا نتعلموا، الانسان ما دام عايش هو يتعلم، ماشي الشرط ما كاينش اللي زاد متعلم. بالك انت تعرفي حاجة انا ما نعرفهاش، انا نعرفها انت ما تعرفيهاش، لكن حنا قولي لي واش تعرفي وانا تاني نحطها لك هنا، ما عنديش مشكل، اعطوني افكار نحطها لكم. بصح باش تقولي لي نعرفها من زمان ما نعرفهاش، انت تعرفيها، بالك انا انت حاجة انت تعرفيها انا ما نعرفهاش، ونرفد يديا ونقول ما نعرفهاش، وانا نعرفها تاني نقول نعرفها، بصح نخلي ما نقعدش نخلي الناس واحد اخرين يعرفوا. شكرا لكم على المتابعة، دمتم حبيباتي دائما بخير على خير. واش نقول لكم، عطله سعيدة، مع السلامة في فيديو اخر ان شاء الله.